السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم جميعا بكل خير. سبق وأن أنا وعدتكم أن أنا أتكلم عن موضوع فيروس كورونا في هذا اللقاء أو في لقاء قادم، لكنني فضلت أن أنا أتكلم عنه في هذا اللقاء. ليه؟ لأنه ما زال الكثير من الأسئلة اللي بتدور في ذهن الكثير مننا ليست لها إجابات أو استفسارات حتى الآن. معروف أن فيروس كورونا أو جائحة كورونا أو وباء كورونا هو ليست مشكلة محلية فقط، إنما هي مشكلة عالمية. عشان كده العالم كله تجده متضافر ومتضامن الجهود لإيجاد حل لهذه المشكلة أو لإيجاد علاج لهذا الوباء عن طريق ما يسمى الفاكسين أو لقاح لفيروس كورونا. طبعا كل جهد مبذول في هذا الموضوع، سواء كان على المستوى المحلي أو على المستوى الدولي، فهو مقدر ومثمن ومشكور. ليه أنا بتكلم عن موضوع فيروس كورونا؟ لأن احنا عارفين جميعا أو بالذات المتخصصين مننا أن فيروس كورونا بيعتمد تقريبا اعتماد كلي وجزئي في تصرفاته على محتواه من المادة الوراثية، وطبعا ده في تخصصنا أو في صميم التخصص. قبل ما ادخل او اتكلم في التفاصيل عن فيروس كورونا، لابد ان احنا نعرف مجموعه من الحقائق عن الفيروسات بصفه عامه، عن جميع الفيروسات. تمام كده؟ اولى هذه الحقائق ان الفيروسات هي كائنات دقيقه مجهريه معديه تتكاثر فقط، وانا بركز على كلمه فقط دي، داخل الخلايا الحية للكائن الحي. ليه؟ لأنه ده بيقودنا لسؤال فيما بعد: هل الإنسان اللي هو الميت اللي هو مات نتيجة الإصابة بفيروس كورونا، هل هو معدي وناقل العدوى بعد موته ولا لأ؟ طيب هنعرف الإجابة إيه بعدين إن شاء الله، سواء في نهاية اللقاء ده أو في اللقاء قادم، اللقاء اللي جاي على طول مباشرة يعني. الحقيقة الثانية انه الفيروسات، كل الفيروسات بتصيب جميع الكائنات الحية، ومنها طبعا الإنسان والنبات والحيوان والحشرات والكائنات الدقيقة زي البكتيريا. الحقيقة الثالثة ودي مهمة جدا وأنا بركز عليها، وإحنا يعني يا ريت ننتبه ليها كويس، لأن هي ده اللغز تقريبا فيروس كورونا. أن جميع الفيروسات بتتكون من حاجتين: المادة الوراثية في الداخل، بيغلف المادة الوراثية دي في معظم الفيروسات غلاف بروتيني، وفي بعضها بيبقى الغلاف ده دهن. طيب، بناء على المادة الوراثية جميع أنواع الفيروسات بتتكون من أو بتنقسم إلى مجموعتين رئيسيتين على حسب محتواها من المادة الوراثية. المجموعة الأولى بتحتوي على المادة الوراثية RNA، والمجموعة الثانية بتحتوي على المادة الوراثية DNA. هل هناك فروق ما بين DNA والRNA؟ نعم، هناك مجموعة من الفروق، أهمها أن RNA بيعتبر شريط أو سنجل ستراند مفرد من RNA زي ما احنا شايفين في الصورة كده. أما DNA عبارة عن دبل ستراندز، شريطين مكملين لبعضهم زي ما احنا شايفين في الصورة كده، وده يعتبر أهم الفروق ما بين RNA والDNA. طيب خلاص كده عرفنا كويس قوي انه جميع انواع الفيروسات، هعيد تاني النقطة دي، بتنقسم على حسب محتواها من المادة الوراثية إلى مجموعتين: مجموعة بتحتوي على المادة الوراثية RNA زي ما احنا شفنا في الصورة، والمجموعة الثانية بتحتوي على المادة الوراثية DNA. طيب ناخد أمثلة لكل مجموعة. مجموعة الفيروسات اللي بتحتوي على المادة الوراثية RNA، يعني هناخد مجموعة من الأمثلة، وأنا حرصت إن تكون الأمثلة دي معروفة لنا كلنا. أول مثال أو أول فيروس هو الهيباتيتس سي.
اللي هو فيروس الكبد الوبائي سي. كلنا طبعا احنا عارفين فيروس الكبد الوبائي سي. الفيروس الثاني هو فيروس ال HIV اللي هو فيروس الايدز. كلنا برضو عارفين فيروس الايدز. الفيروس الثالث هو فيروس الانفلونزا. كلنا عارفين فيروس الانفلونزا. الفيروس الرابع هو فيروس ايبولا. الفيروس الخامس هو فيروس الحصبة. طبعا كلنا عارفين ايه الامثله دي. طيب الامثله بالنسبه للمجموعه الثانيه اللي هي بتحتوي على الدي ان ايه هي اول مثال هو الهيباتيتس بي. هناك كان الهيباتيتس سي، هنا بقى الهيباتيتس بي اللي هو فيروس الكبد الوبائي بي. الفيروس الثاني هو الجدري، واحنا كلنا عارفين ايه هذا الفيروس. الفيروس الثالث هو الهربس التناسلي. تمام كده؟ ما الفرق او الفروق الجوهريه ما بين هذه المجموعه وهذه المجموعه؟ على طول كده بمجرد ما اسمع انه الفيروس اي نوع من الفيروسات الماده الوراثيه الخاصه به RNA، لازم افهم على طول اوتوماتيك انه هذا الفيروس ميوتنت. يعني ايه ميوتنت؟ يعني مطفر. يعني ايه مطفر؟ يعني متحور. يعني ايه متحور؟ يعني منه سلالات عديده. تمام كده؟ طيب ناخد الامثله اللي احنا ذكرناها. الهيباتيتس سي معروف، الهيباتيتس سي منه سلالات عديده. الاتش اي في اللي هو فيروس الايدز منه سلالات عديده جدا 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 جدا، يعني يكاد تكون لا تحصى، يعني لدرجه انه الشخص المصاب بفيروس الايدز بيبقى منه سلالات داخل الشخص الواحد، سلالات مختلفه، فما بالك من شخص لشخص ومن مجتمع لمجتمع ومن دوله لدوله وهكذا. فيروس الانفلونزا كلنا عارفين ان فيروس الانفلونزا ليه سلالات عديده، مش اقل من 160 سلاله تقريبا. والا لو خدناه يعني لو خدنا فيروس البرد مره واحده، لو هي سلاله واحده كان هتبقى مره وانتهت القضيه كده. طيب فيروس ايبولا منه 5 سلالات على مستوى العالم. فيروس الحصبه منه تقريبا حوالي 20 سلالة على مستوى العالم، يعني بمعدل تقريبا كل 8 دول سلالة واحدة. طيب هل لهذه المجموعة من الفيروسات فاكسين؟ لا، مفيش غير فقط اللي هو فيروس ايبولا وفيروس اللي هو الحصبة اللي هو ليه فاكسين، لأن عدد السلالات بتاعتهم محدودة. فيروس الايبولا احنا قلنا 5، إنما فيروس الحصبة 20. عشان كده سهل ان هم يجدوا له او يجدوا لهذين النوعين من الفيروسات فاكسين او لقاح. اما المجموعه الثانيه اللي هي محتواه من الماده الوراثيه الدي ان ايه اللي احنا قلنا عليهم، واللي هم الهيباتيتس بي والفيروس الجدري والهربس التناسلي، كلهم ليهم فاكسين او لقاح، لان الماده الوراثيه الدي ان ايه اللي هي دبل ستراند اللي احنا قلنا عليها الاستابيليتي بتاعتها عاليه، يعني الثبات بتاعها عالي، لا هي ميوتنت ولا هي مطفره ولا هي متحوره ولا هي منها سلالات عديده. نرجع بقى لفيروس كورونا. فيروس كورونا يتبع انهي مجموعه من المجموعتين؟ لسوء الحظ ان فيروس كورونا يتبع المجموعه اللي هي الماده الوراثيه بتاعتها RNA زي ما احنا قلنا. على طول كده اوتوماتيك نعرف ان هو ميوتنت، مطفر، متحور، منه سلالات عديده. تمام كده؟ طيب انا حاسس ان انا طولت عليكم. يعني أنا كتبت هنا مجموعة من الأسئلة وإن شاء الله هنجاوب عليها في اللقاء القادم. أول هذه الأسئلة: ما هو الفاكسين أو اللقاح؟ طيب السؤال الثاني: هل لفيروس كورونا فاكسين أو لقاح؟
السؤال الثالث في حالة نعم، يعني هيبقى ما مدى فعالية هذا الفاكسين ضد فيروس كورونا. السؤال الرابع، لماذا يوجد أكثر من فاكسين على مستوى العالم مثل أسترازينيكا، فايزر، سينوفاك الصيني، الفاكسين الروسي، الفاكسين الهندي. طيب السؤال الخامس، ما معنى أن هناك موجة تالية أو موجة قادمة لفيروس كورونا؟ هنجاوب على إيه؟ على الأسئلة دي كلها في اللقاء القادم إن شاء الله. السؤال السادس، ما هي نهاية المطاف لفيروس أو وباء كورونا؟ هينتهي لإيه؟ السؤال السابع، أفضل الحلول للوقاية من فيروس كورونا. السؤال الثامن والأخير، هل الإنسان الميت بفيروس كورونا ناقل للعدوى بعد موته ولا لا؟ كل هذه الأسئلة إن شاء الله سوف نجيب عنها في اللقاء القادم. وأنا ده يعني اللي تذكرت من الأسئلة، أو تقريبا معظم الأسئلة اللي بتدور في ذهننا. طبعا أكيد في أسئلة تانية، لو حد عايز يسأل أي أسئلة تانية نجاوب عليها في اللقاء القادم إن شاء الله. يعني يكتب تحت الفيديو السؤال وإن شاء الله هنجاوب عليها. وحتى هذا اللقاء القادم إن شاء الله يعني هيكون مباشرة بعد هذا اللقاء. يعني نراكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.